هادوما غير داروهم دوك les jeunes تاعو على هنايا، وباش ما باش تشوف الشرطة والدرك ما يفهموش باللي هاد les jeunes هادوما تاع مشاكل. درناهم هكذا باش بك نديرو un bruit، باش بك الدولة تسمع باللي on en a marre de ce problème. وين لازم نحي انا كاع. يا خو هاي ليك، هاك تشوف، جاو بداو يتضاربوا، ضربنا معاهم، ضربونا موس. هذه هي. جاو complot امسكارا، راهم كالين دواء وكذا شراب، الزطله، الغبرة. هاك تشوف. كوكايين فوق. كلش. جاو هنا حبوا يديروا دلع، ولاو يطيحوا les familles كدا منا، حبوا يديروا دلع. ولاد حومه كلام قلبهم ناضوا، يعطيهم الصحة، وان شاء الله يكملوا هكذا حتى الغدوه ان شاء الله. انا pour vous tenir au courant باللي هاد l'affaire هادية ça fait exactement plus de 5 ans. Plus de 5, non، راني نقول لك 5 ans ملي ça s'est vraiment exagéré. L'alcool, la prostitution, حاشاكم، excusez-moi pour le mot, blanchissement d'argent, les faux billets. L'État على بالها، la gendarmerie على بالهم. Je me suis déplacé moi-même لعين الله، je le dis bien، عين الله. رحت لهم 12 تاع الليل، y a pas longtemps, une semaine، صارت هنا une bagarre. داير رجليا حاشاكم راهي منفخه، دارت مع نواكر هنايا، وكانوا جماعة معايا هنايا، ils sont même pas intervenus. عيطت لهم في 10 55 à 4 reprises، ما كاش اللي من تنادي هكذا، parce que الخماج راهو عندنا، حاشاكم، excusez-moi pour le terme هكذايا. Mais là c'est bon, y en a marre. هنا تحبس. انا هدا وين جيت من السبيطار، قضية نيف برك، d'accord، عندي perfusion. هاي لك، هذا وين حيتها، d'accord. Donc stop, y en a marre. انا je demande aux autorités de faire face لهذا المشكل، parce que ولينا c'est bon، ماشي في بلادنا. انا دوك انا actuellement je me sens pas بلي je suis algérien, d'accord. على بالهم قلت له، على بالهم كاع، يتيك اللي طاح كاع على بالها، la police على بالهم، la gendarmerie على بالهم، والو والو، la négligence totale, d'accord. راني قلت لك، je dis bien، زطله، la cocaïne, la prostitution، حاشاكم، سامحوني pour هاد le mot هكذايا، les faux billets، ها وزيد en plus، بارك الله فيك، atteinte à la pudeur, d'accord. ولادنا 15 ans ولاو يزطلوا, d'accord. Moi en personne, y a pas longtemps، بنت اختي باش déplacer، غير باش déplacer من دار لدار 20 متر، كانت 5 تاع العشية، ما حبتش déplacer، قالت كان لازم لي واحد يخرج معايا. Donc اذا كان كل وحده نديرو لها هنا garde corps، نديرو لها videur، خلاص on n'est pas des Algériens, voilà، خلاص c'est bon. ونقسم لكم بالله je me sens plus chez moi. Les sans-papiers هم دايرين حاله، شراب، يجي يشربوا هنا. تكون قاعد مع يماك تسمع تخسر بالفرنسي، تسمع كلش، وما كان والو. خو هضرنا هضرنا، ما دارونا حتى حل. لازم يفروا لنا الحل هذا. اذا ما عندهمش، عندهم 21 سنة هنايا. عندهم دراري هم زادوا لهنايا، عندهم دراري سنة زادوا هنا. هنايا. حبيبنا جاي défendre على مراة وراجل، جاي défendre عليهم، ضربوها بركلوهم. كسروا طوموبيلات. ضربوا الناس، كسروا les plaques تاع الحوانت، داروا العجب. انا déjà هاني قاسوني، ها شوف، هبطنا عليهم تحت، شوف ب les blocs، كان يقول لك ماشي مليح تشوف كاع. دايرين في راسهم هذوك قصديرات وطالعين يضربوا فينا بالحجر. واش لازم الدولة. لهم؟ عرفت جابوا لنا سيوفه كيما هكذا، déjà قتلوا، ضربوا بيناتهم، قتلوا واحد بيناتهم، غير كيما هادي قتلوا واحد بيناتهم، ما تفهموش، قتلوه. Actuellement راهي guerre entre les Africains هادو sans-papiers مع les locataires اللي يسكنوا هنايا. كيفاش ça a commencé؟ ها كيفاش commencé مش عارف انايا، ناضت، انا كنت في الدار. سكرانين يضربوا وحدهم يا في ثلاثة. يضربوا وحدهم. يضربوا، العياط خرجنا. تما بدات بيناتهم. بيناتهم يا اخي، يضربوا هنا بيناتهم. يبيعوا شراب، يبيعوا كلش، يبيعوا شراب، زطله، الغبرة، يبيعوا كلش، les faux billets، عندهم كلش لتحت. وما بدات بيناتهم. كي نضنا عليهم ما عجبهمش الحال، قال لك علاش تنوضوا لينا؟ بداو يتضاربوا مع ولاد حومه، بداو يتضاربوا مع ولاد حومه، هبطوا لتحت، جابوا صحابهم، جابوا سيوفا، شواقر، الحدايد، وبداو يتيروا علينا بالحجر. وماشي هذه هي الخطرة الاولانيه. ماشي خطرة، ماشي صرات زوج. بزاف، ويبيعوا شراب، يبيعوا. احنا ولادنا اللي ولاد الناس هنا، ولاد اللي يسكنوا هنا هما اللي ينضروا. يا ودي الناس راقدين ولا غير راقدين، وسمعنا العياط، حنا ما بالناش ما كاين، خرجنا نصيب ولادنا كاع بدمومات، ولادنا كاع بدمومات. وراك تشوفوا الحجر هاوليك، هذا هو الحجر اللي لقطناه اللي كانوا يضربوا به. شوف اللوحات، المدريات يضربوا باش جات، ما على بالهمش كاع، وهما ما يخافوش ربي، قاعدين juifs حاشا دين محمد، وعلى بالهم بهم الدوله، وكاع يشربوا، يبيعوا دعاوي الشر كاع لتحت. La jeunesse la plupart كاع خسروهم. بالخميس واش يصير؟ اه، والخميس العجب لهنا. عندهم les soirées، عندهم. تهبط لتحت تشوف العجب واحد البار. الله يجعل الخير وخلاص، ربي يستر يا خويا. الا كانت الدولة واقفة توقف معنا. اه، هذه الخميس c'est exceptionnel، شغل jour férié ديالهم، les rendez-vous كاع يتلاقاو تحت. وهذا واحد ولا زوج ولا ثلاثه، sont nombreux déjà، la preuve مقبله برك. يجي يشري شراب لا مضرب 15 mille ويبيعوه 30 mille هنا ويشريوها هنا. يشريو، يبيعوا، يجيبوا شراب لا مضرب، يشريوها 15 mille ويبيعوا لك 20 mille. لا لا لا، يجوا صالون من بيلكور، يجوا يشربوا هنا. تاع هذاك le jeune اللي طاح من ال troisième étage، شكون؟ شوف وري باش شوف، يضربوا بينا bloc ويلوزوا، مش عكا واش داير لهم ال bloc، ويقبضوا منا ويتيريو علينا. يضربوا. صادمين علينا، صادمين الديور، قلعوا كاع نسانا. كسروا يا. سيد هادو جاو بيهم، السيد مع عيالو صدموا ليه للدار، السيد مع عيالو صدموا ليه للدار، اباك شنو صدموا ليه للدار. وكان ثاني وليد حومه ضربوه بسيف رجله. ضربوه بموس، لا لا، ضربوه بموس. كاين واحد الاخينا لتحت بالطوموبيل ديالو مع العائلة ديالو، كسروا له ال pare-brise، وفي 50 واحد يضربوا فيه، وكاع خابطين، وكاع تاع زطله، وكاع تاع شراب. تصرى لاولادنا. ما لا يفرقوا. هنا غدوه ما كاشنا، ما انت في من طفر، يا انسانه يا ولادنا. ما انت تروح تخدم ولا تخدم عساس، ما فينيش انا واش نديرو، وين راهي la protection؟ انا بالناش. هذه brochet، تير عليا brochet، بلوكا للرجال لتحت. ضربوني بحجره، ها هاي ديك، ها ها. وكاين زوج. ها. يا وليد، هذا كيفاش بدات؟ بدات بزاف يا اخو، راهم يجوا يشربوا هنايا، راح ياط بزاف. واحد ما حبيتش. عنده واحد 15 سنة يا اخو. خلاص خلاص، خلي هاي هاي يا حسين. عندي واحد 15 انا هنايا، نشفوها ملي كنت صغير، نشفوها بلي الافارقة هادو هنايا بزاف. غير شرعيين. بزاف يا اخو، يبيعوا شراب، يبيعوا زطلا، يبيع الكاشي، يبيع كلش خو، كلش كلش خو. يوميا في الليل، اسمع لي اسمع لي، يوميا في الليل، ها وين نسكنوا، ها تشوف، ها وين نسكنوا، هاك تشوف طريق nationale. يوميا في الليل الشراب يسكرها اللوحة ويجي طالع الطياح. لا يقول لك المشاكل يوميا، ما كاش. حنا دول يديروا لنا حل، ما كاش الحل، ما كاش الهدنة هذه. يحوزوهم يحوزوهم خويا. باش تعرفوا دوك اللحظة هذه اللي نهضروا فيها هي لحقت الساعة 1:30، يعني من المفروض كل واحد راه في دارو قاعد، يعني الناس الكل خدامين، واحد يقرا، كل واحد عنده شغلات غدوه ان شاء الله. مريض مريض. واللي مريض مريض. على كل حال، كما راه يقول، حنا المشكل تاعنا الافارقة هادو غير الشرعيين لازم يخرجوا منها. علاه؟ علاش spécialement اليوم اللي صارت الضجة هذه؟ علاه؟ راهي هاد الحكاية دي راهي صاريه مده 15 سنه، 15 سنة وحنا نعانيو هذا المشكل هذا. واش راهم يديروا نهار كامل؟ هما نهار كامل يبيعوا في la drogue، فهمتني، ويبيعوا في الشراب، وهما يشربوا، يطلعوا لهنا يديروا الحس ويضربوا بيناتهم ويضربوا مع les jeunes تاعنا، فهمتني. Alors باش تفهموا مليح، الناس اللي راهم لتحت. هما اللي مضرورين اكثر من حنا اللي هنا الفوق. هم ساكنين لتحت قدامهم، هم عايشين ليل ونهار في المشاكل هذوما، ما عرفوش الا يروحوا يخدموا ولا لازم يقعدوا في الدار يعسوا، ما على بالهمش راح يديروا مساكن. دوك اليوم لحقت كما يقولوا الموس العظم. راه حاجة نسيت باش نقولها لكم، باللي المواطنين تاع هذا الحي هذا مشاو اسمه الشرطة، مشاو للدرك، مشاو حتى لل groupement، اسمه les pétitions، الوزارة الداخلية على بالها، وحتى لا حتى خطره، و كان جواب من عند الوزارة الداخلية، وبعثوا les bus لهنا باش يرفدوهم. لحقوا حتى لهنا، نفذوا الامر مع ال procureur، لحقوا لهنا للحي، جاو يرفدوهم، جاهم امر هاتفي قال لهم ما ترفدوهمش. ما عليناش، مشاو شهور هكذاك، زاد عاودوا المشكل كيما كان. donc يرحم والديكم. واليوم علاش ناضت؟ اليوم علاش ناضت؟ ناضت parce que صار هم هضروا عليها les jeunes قبيلة بلي لحقوا المشكل بعيد، كسروا لنا كلش. انا كي كنت راقد في الدار تقلقت، شفت وليدي خرج، كانت الساعة 11، خرج ماشي مع وايدو، خرج من 11 تاع الليل جاي يجري، ما فهمتش. كي تبعت سمعت العياط، لحقت انا نصيب يقولوا قلب السيوفه. وين رانا هكذا؟ رانا في دولتنا، الدولة هذه ولا شنو؟ الدولة normalement هذه كاين امور تمشي كما يلزم. انا اليوم كاين ظاهره اللي ما فهمتهاش، الحمد لله كي جات الشرطة هنايا قالوا لنا بلي ال secteur اليوم تعلمتها اليوم والله ما عرفتها. اليوم قالت الشرطة باللي من poste transformateur اللي راهو لتحت للفوق ال secteur تاع la police، ومن poste transfo للتحت ال secteur تاع la gendarmerie. ما فهمناش، معليش حنا ما ندخلوش روحنا في هذا التقسيم الاداري هذا، ما يهمناش. حنا اللي يهمنا الشرطة ولا الدرك لازم يحميونا، وباش الحماية تكون كاملة لازم الافارقة غير شرعيين يخرجوا منا. انا نوريك البارات تاع واحد الشونطي لهنا راهم نحاوهم طالعين بالبارات، وكاين واحد اخرين كانوا طالعين بالمواس، دوكا تخباو لتحتا. يا لامان يا لامان، اصبر غطي السيد غطي السيد غطي السيد. ها يا لامان يا لامان يا لامان يا لامان يا لامان يا لامان، السيدة هنا يفريها يا الراجل. لا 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 لا، اي ما تيريش ما تيريش ما تيريش ما تيريش ما تيريش. اي شوف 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 كيفاش اسمع، ما تيريش بالحجر، ما تيريش. لا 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 لا، ايه حبست حبست حبست. Mais ils sont entre eux, ils sont entre eux, c'est pas pour vous, allez, pas pour vous, descendez. Mais il y en a 3000 là-bas. Eh, bah, ما كاش، ما تخافش. هيا رزقي، هيا رزقي. بيناتهم هنايا ضربوا بيناتهم. يا خليه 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 يخدم خدمته، خليه يخدم خدمته يا يوسف، خليه يخدم خدمته. جا خليه يخدم خدمته، جا بالعصا بالعصا. قسما بالله سامح شوف. chantier دارك ما عندناش droit نحكمو في الوجه. راك تشوف عينك ماشي قال حاجه. هادو الافارقه غير شرعيين، شوف هم يتعداو على الدرك الوطني بالرجم بالحجاره. قبيله كنت راقد، لقاو لي الجيران بتليفون، الطوموبيل تاعك انضربت، كانت مقاريه هنا. شوف اليوم درت portail، ما قدرتش برك باش ندخلها parce que كاين شويه une pente un peu difficile à monter. لحبط شوف نعسان الفوق، شفت واحد تير عليا، مازال حجره في السطح طلعت تشوفها، وانا والله ما شفت هذيك الحجره. حبطت الطوموبيل ما شفت كاع بلا مكسره، طلعت الفوق قالوا لي طوموبيلتك ضربت وهي مكسره. عاودت حبط قلبتها bien، اي تشوف حنا des Algériens في بلادنا. ندرع علينا ندرع. كسر هذه سكارة ها. البرد كاع وهاي. يا خويا شوف معليش انا يصرى فيا ما يصرى، ما نشوفش هذيك la scène مع مرتي ولا مع يما y'en a marre. وحنا شوف عندي كابا suis responsable في واحد الشركه ما نقولش اسمها، مانيش انسان عريان ولا كاش حاجه، بصح كي تلحق هاد الاخر ما كاش دوله كاين شعب. هذا شرف ماشي question. شوف وري لي الطحاحنه هادوما، هاد الكحالش هادوما ماشيين نص السروال تاعهم حابط، كاين une loi تقول ممنوع هاد الشيء، نساهم قريب عريانات والله والله والله. شوف انت هذيك l'action لا لا خابطه والله ما على بالها واش يدير، خابطه شحال من جاو داو بيليات تاع ال faux billets la police هادو ما جاو سيزاو كراطن وكراطن وكراطن تاع الشراب، qui prouve بلي كاين un business، كاين un business. شحال من خطره يجي واحد كثرة تاع les locations de véhicules، يجيب لك passeport تعرفوا هذا داروا ال véhicule تاعو وهرب parce que faux passeport. انا شحال من خطره نحكم هادو les faux pièces d'identité ونحبطهم نقول لهم والو ما يستحقوهمش. واش يديروا هما ب passeport واحد يجوزوا 1000، كلنا نعرفوا même كيفاش يخدموا ال faux billets. الحاله ولات invivable هنايا مع هاد الناس هاد les Africains هادو اللي جايين سكواتاو هنا بلايص، سكواتاو des lots تاع الناس. كاين بلايص، كاين الناس ما صابوش وين يسكنوا، ما سكواتاوهم، راهم au noir، راهم illégal، وعندهم ça fait déjà عندهم شحال واحد 10 ولا 15 يجيو يدوروا ما كاين والو. هاد الخطره هاد العوام الاخرين يجيو خابطين يطلعوا للفوق، الناس تسمع، اللي قاعد في دارو ما عنده ما يسمع. السبان هما كيبداو déjà كيبداو يحكيو، يبداو يقصوا، يبداو يعيطوا. هاد الخطره طلعوا خابطين. وزيد كاين زوج تبارن هنا illégal، زيد يبيعوا الشراب، يبيعوا الزطله، يبيعوا فسدوا الاولاد هنا فسدوهم كاع، يهبطوا لهنايا. النساء حاشاكم النساء عرايه يطلعوا، ما تقدرش تريح مع اخوك هنا في الحومه، في دارك قدام دارك ما تقدرش تريح مع الناس، واحد تقادروا ما تقدرش تريح معاه. هذا الخطره خابطين جاو قالوا déjà على حسب الناس قال لك صدموا الواحد مسكين ضربوه هنا ما خلاولوش. جاو ولاد حومه c'est normal يسلكوا جارهم، عاودوا من بعد هما جابوا صحابهم يطلعوا الفوق يضربوا بالحجر، جابوا الحدايد، جابوا واش يديروا الناس. دوك on a marre كرهنا يا خويا، دوك مانيش عارف انا الوقت اش عندي، دوك يجي في بلادي في حومتي في داري يستعمرني، وزيد هبطوا لهم الجدرميه يضربوهم فيهم بالحجر. درع في بلادك. وفي حومتك زايد هنا يجي واحد من برا يا خويا، جا من برا وعنده كواغط وعنده كذا، يا خويا مرحبا به، ما يديرش المشاكل يا خويا. الناس كاع على بالهم، كاع الناس كاع على بالهم من الفوق للتحت، تسمى بلا ما كاع الناس على بالها بلي هنايا في بوشبوك كاين تبرنا illégale تاع les Africains، كاين الفساد، كاين بؤر تاع الفساد هنايا في هذا واسمو، وراهم سكواتين illégal كيما نقولوا illégal. حنايا السيد يجي يبيع الخضره، ما عندوش كواغط، يسيزيو له الخضره. هذا راهم سكواتين قوجا ارض وراهم يديروا في الفساد، راهم يديروا في الفساد، واحد ما تدخل واحد، الناس على بالهم كاع يا خويا. دوك يا يفريو يا اخي، خسارة كبيره، دوك راح خسارة كبيره. دوك الناس قال لك حتى ينحيوهم، يحوزوهم منا باش نحبسوا باش نسكتوا. راهم الجدرميه من هنايا، راهم راهم جا renfort. دوك يا خويا الامن الوطني وهنايا، يا الامن الوطني ما قادروش، راهم يضربوا بالحجر يا وداهم، يتوعدوا فينا ارواحوا، يقول لك ارواحوا او في بلادو هنايا. مانيش عارف، دوك حنا اللي نروحوا لازم، مانيش عارفين. حنا لاعبك باللي كاين واحد 500 واحد au minimum، لازم واحد كاع ربعه les bus، ربعه les bus، ولازم الضو باش يشوفوا. لا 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 لا، ما تقدرش فوضاك في الليل نتاعك، هما دوك هذه حتى الصباح. حنا le but ديالنا، الهدف ديالنا يروحوا منا. ماناش des racistes، ماشي كي جاو des Africains وماشي يعني كي جاو ساكنين حنا. هما ناس تاع فوضى ودايرين عندهم بزاف الخمر، عندهم بزاف، يديروا بزاف، ماشي مربيين، يعني بدا عندهم بزاف حوايج ماشي ملاح، و les jeunes تاعنا ماشي ملاح، يدوا يروحوا في جلالتهم. حنا ماذا بينا يبعدوهم منا وهذا ما كان. حنا ما يهمناش هما يروحوا وين يروحوا، جهة واحدة اخرى، ما يهمناش. حنا كاين بزاف، المهم هما بشر، مع الاخر هما بشر وخلاص. هادو هما العلم محمد رسول الله، الفسق خويا، الدعاره ولات المخدرات، génération هادي اللي راه طالع اخو كارثه. حنا في الحومه نشوفوهم كارثة خويا. ما تشوف ندوخهم سوارة داروا اللجوء، بصح حاكمين قدرهم، حاكمين في الدين تاعهم، لا دين لا من لا خو. كل يوم خويا الناس راهي سفرات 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 لهنا بزاف خويا. شوف كم يديروا كم ينحوهمش راح يصير لهنا، راح تصرى جرائم كبيره، تصرى جرائم كبيره، ومن بعد نقولوا واخي نحيناهم. خو السلطات تدي بالاعتبار هادي وتنحيهم خير منا. Bon، قبل كل شيء باش تفهموا بلي le citoyen، المواطن الجزائري لازم له حمايه. الحماية هذه طلبناها في الشرطه، طلبناها من الدرك الوطني، وكاين الملف راه عند المكاتب تاعهم. سنينا هنا des pétitions en tant que citoyens تاع بوشبوك الموجودة في ديدي ابراهيم، باش تعرفوا ما عطيناش الموقع بالضبط. بوشبوك هذه راهم ساكنين هاد الافارقة غير شرعيين مده 15 سنه، نقدروا نقولوا من 96. كان واحد من الجيران هنا وهضر لكم، عطى لكم واش كانوا يديروا، c'est pas la peine نعاود. حنا المشكل تاعنا c'est que الحق الوقت اللي لازم هادو ينفضوهم منا. La preuve تاع les jeunes هادوما اللي سبقوا لحقوا باش ضربوا معاهم، هما يلحقونا. امي يسكنوا هنا لتحت في quartier تاع بوشبوك، في واحد المنطقة اللي على حساب المعلومات اللي ما كنتش نعرفها حتى اليوم باللي كاين un découpage administratif دايرينو الشرطه، تتكلف من ال poste transformateur للفوق ال centre تاع ديري ابراهيم، ومن ال poste transformateur لهنا لهذا الحي هدايا تكلف به الدرك الوطني. Donc هاد les jeunes هادوما واش داروا؟ كي شافوهم باللي لحقوا المشكل ناضوا ليهم، حوزوهم، ضربوهم، خرجوا سيوفه. هاد الافارقة هادو خرجوا سيوفه، خرجونا بسيوفه. خرجوا بسيوفه، جابوا les matraques، جابوا المطارق، حبوا يضربونا les jeunes تاع الفوق، وبداو c'est pas la peine نقولوا واش كانوا يقولوا وخابطين، فهمتني؟ دوك هادي دوك قضية نيف وقضية ثالث، لا لا، قضية شرف وقضية ثاني sécurité، الامن. وين رانا رايحين؟ ارجع الانسان هنا. حنا طاب. انا واش راني ندير هنا درك؟ 60 سنة في عمري راني مع هذا الشاب هذايا. كما قلت للشرطة قبيلة، قلت للشرطة قبيله، قلت للدرك، واش قلت لهم؟ قلت لهم ما تخافوش من هاد les jeunes هادو. هاد les jeunes هادو ما يحبوش المشاكل، يزيدوا من فوق هاد الشيء. ولا هاد السبب اللي رانا قاعدين معاهم وما يديروا والو. هاد les jeunes هادو هم يدافعوا على الشرف تاعهم، فهمتوني؟ donc هاد les autorités لازم يفهموني. صارت des crimes. ولا العكس. بارك الله فيك. Y a eu des crimes. donc انا سامحوني، انا والجماعة كاين بزاف اللي راهم، حنا رانا نسكنوا في الحي الفوق، جينا هنا نوقفوا مع هادو اللي راهم ساكنين تاني، مضرورين بزاف، مضرورين، عاناو بمشاكل كبار. جربنا، سيينا باش نكونوا ناخذوا موقف، خديناه بصفة اداريه، بصح هاد الصفة الادارية ما دارت والو. اليوم كي لحقت لهاد الدرجة هذه، راك تشوف راهي 2:30، رانا سهرانين، الدار راهم من تحت، الشرطة راهي الفوق، وحنا رانا قاعدين هنا. يرحم والديكم، يرحم والديكم يا les autorités، لازم ديروا حد لهذا المشكل هذا، وبارك الله فيكم.